بس اريد اسمع صوتها. هلا بابا. السلام تعال تفضل عليكم. علاوي، تعال. السلام. شنو هالخبر سمعنا اخوي؟ هسه اتصلوا بينا ورادوا فدية، رادوا 100 مليون. اللي يثقل عليكم ويخف علي، ايش قد ما تطون انا وياكم. والله والنعم من يمك، ما تقصر والله. الو، فلوسك جاهزة وما نبلغ الدولة. شنو انتم لا عندكم ذمه ولا ضمير؟ رجعوا البنية لاهلها، شوف صاير بيهم. علي هو نوم هذا، انا اروح اجيب له غطاء. والله يا ماهر لو صاحب هي صاحب، لو ما صاحب. الو، سيادة الضابط؟ اي انا ماهر.